انا نعطيك اسماء: دنيا باطمه وسعد المجرد. هاد جوج الاسماء اللي عطيتيني هما حالات نجحوا وحاربوهم، قلبوا لهم، لان انا انت براسك يا بغيت نقلبك على هو غنلقاها لك دابا، ولا بغيتي تقلب لي على هو غتلقى لي 100,000، لان حنا بشر وحنا انسان. نجحوا، والنجاح ديالهم ربما كان اكثر مما توقعوه هما، النجاح خاصة ديال الانتشار والاعلام. السيد سعد المجرد، فنان مطرب. الفنان والمطرب السيد سعيد المجرد، وسام المكافأة الوطنية من درجة فارس. السيدة دنيا باطمة، فنانة مطربة. بوسام المكافأة الوطنية من درجة ضابط يوشح جلالة الملك حفظه الله كذلك السيدة دنيا باطمة، فنانة مطربة. أنسة دنيا باطمة، فنانة مطربة. أيهما قدم للفن المغربي في الخارج أكثر؟ من قدم للفن المغربي وأوصل صورة الفن في المغرب أكثر للخارج؟ سميرة سعيد أم سعد المجرد؟ سعد المجرد. فنان حصد على الملايين، المليارات من ال views لأعماله. شفنا له أعمال كتيرة جدا مع أهم نجوم الوطن العربي وأيضا العالمي. فنان قدر يوصل لهجة بلده المغرب، وأسمع تحية كبيرة جدا بعد إذنكم للمغرب تحديدا، شكرا، قدر يوصلها لكل مكان في العالم. دنيا باطمة بنت الشعب، البلاد، الله يعمرها دار، ما عمرنا شفنا فيها شي حاجة خايبة. نقدر نقول لك النجاح ديالها وصلت لواحد المستوى عالي، باغيين يعني حيت هي بنت الشعب. ملي كيشوفوا شي واحد ناجح تيبقاو يضربوا معاه حتى كيهبط، هادشي حشومه بزاف. جوج ديال الفنانين المغاربة باقي شباب وصلوا الاغنية المغربية العالميه، اللهجة المغربية حتى شي واحد ما كان كيعرفها ولا كيفهمها في الوطن العربي، حتى ولاو فنانين عرب كيغنيو باللهجة المغربية باش يوصلوا العالميه. داروا ثورة في الاغنية المغربية وهزوا الراية ديال البلاد، داروا message جميع الجوائز اللي تعطات في الوطن العربي كاحسن صوت. اداء النجاح ما تسرطاتش لهم النجومية ديالهم وداروا عليهم مؤامرة خطيرة. سعد المجرد ودنيا باطمه خداو اوسمه ملكية اعترافا من الملك والمغرب، كاعتراف انهم قدروا يهزوا بالفن ديال البلاد ويبينوا اجمل صوره على المملكة المغربية. اعداء النجاح غادي ينتقموا منهم، كيف كيقول المثل المغربي خوك في الحرفة عدوك. سعد المجرد خصو يمشي الحبس ودنيا باطمه خصها تموت. علاش يوصلوا النجومية والعالمية ويحكموا الاغنية في العالم العربي؟ حنا ما كتهمناش الامور الشخصية ديال سعد المجرد ودنيا باطمه، اللي كيهمنا شنو عطاو البلاد وكيفاش زادوا بالاغنيه المغربية القدام. جوج الفنانة مغاربة ولاد الشعب وطلعوا من وسط الشعب. دنيا باطمه بنت الحي المحمدي، لسانها قبيح وقلبها ابيض بشهادة الجيران والمغاربة كاملين، ما عدا اعداء النجاح. بالنسبة لهم دنيا باطمه ما مزياناش وخاصها تطيح. دنيا باطمه.